سامحني يا صاحبي، سامحني يا اخويا، انا اسف. قسما بربي ما هسيب حقك. كل اللي نفسك فيها هيحصل، كل اللي كان نفسك فيها هيحصل يا اخويا. سامحني والله، كنت رايح اجيب حقك وسبقوني. انا اسف والله العظيم ما هسيب حقك. نورتوا الطرق. يلا الف سلامه وهستناكم تكلموني. وهنكلمك ليه ان شاء الله؟ يا ابله هبه ما قالتلكوش؟ قالت لنا ايه؟ في ايه يا هبه؟ بعدين ايه؟ الواد ده قرب لك ولا حاجه؟ يا عم بالله عليك انت كمان. اقول لهم انا ابله هبه؟ اصل انا هشتغل معاك وخلاص. ايه؟ ده اتفقنا انا وابله هبه عشان اخلصكم من جتة الواد. بقول لكم ايه، مفيش شغل تاني خلاص، هي كده خلصت. يعني ايه ما في الشغل؟ وحد الله كابونجا، انا مقدر اللي انت فيه. روح نام النهارده وبكره نتكلم براحتنا. وانت بالذات ما تتكلمش خالص يا نعيم، عشان اللي انت قلته لي ما يطلعش من بني ادم. قال لك ايه يا شوقي؟ قال لي وانت عارف مكان القبر كويس عشان ممكن نرجع له وناخد من الجته كبد ولا كليه. هو انت جنس ملتك ايه؟ لا لا لا، صلي على النبي، صلي على النبي. ده راجل كبير وبيخرف اكيد. على الحرام، على الحرام اللي هيلمس جتة الولا لا هدفنه مكانه. بقول لك ايه يا كابونجا، الحي ابقى من الميت بقى. صلي على النبي يا جدعان، احنا لسه دافنين روح. على الحرام اللي هيلمس جتة الولا لا هدفنه مكانه. اهدى بس يا كابونجا، اصلا اللي بيقولوا نعيم ده ما ينفعش، ده موضوع كبير قوي ومحتاج ترتيبات وتجهيزات وليله. وانا مش ضمني انكم مش مرتبينها مع بعض. ممرضة وافندي واستاذة، انما احنا عادي شوية جرابيع ايدينا والارض. طب يا كمان كده الله يخليك، محدش هيقرب من جنب زقزوق والله العظيم. اسمه زعزوع. حاضر زقزوق بس زعزوع. زعزوع، انا اسفه والله العظيم حقك عليا، بس خلونا نخلص من الليله دي يا جماعه. خلاص عم نعيم اركن انت خالص على جنب. طب يا جدعان انا هسيبكم تاخدوا عزاكم براحتكم، التراب ترابكم، وهستنى تكلموني. سلام يا ابله هبه. واطي. حلو، نتحاسب بقى تحاسب على ايه؟ على كل اللي فات. ازاي؟ انا فضلت شايل ذنب ابنك تقف في رقبتي يا هبه لحد ما خنقني. كل ليله بضرب نفسي 100 جزمه على ذنبه. الليله دي خلاص الذنب خلص، خلصت اللي عليا، مفيش عندي اي حاجه، ولا عايز اعرفك تاني ولا تعرفيني. ما يصحش كده يا كابونجا. اخرسي خالص. مش انت كنت بتستعري مني؟ ها؟ انا دلوقتي اللي بستعر منك، مش عايز اعرفك تاني ولا عايز اعرف حد فيكم. الله يرحمك يا زعزوع، انضف واحد فينا. الله يرحمك يا صاحبي. على فكره اسكت يا عم نعيم. انا كانت الفكره ان شوقي ما